السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، أعزائي متابعي قناة روعة الطبيعة والجمال، أهلا وسهلا بكم. سنتكلم أعزائي المتابعين عن كتاب التداوي بالغذاء وعناصر الطبيعة لمؤلفه أحمد طبال. التغذية نشاط يصل بيننا وبين الكون، فإذا أكلنا جعلنا المواد الخارجية التي نأكلها جزءا من حياتنا، وإذا راعينا قوانين الحياة والطبيعة نجونا من المرض. إن الحضارة المعاصرة المسرفة في خيرها وشرها وفرت الطعام لكل الناس عامة، لكن هذه الوفرة في التنوع والكمية نمت على حساب الجودة، وهو أمر يعرفه الكثيرون، بل أصبح موضوعا تتداوله الأحاديث والصحف. وما أروع عبارة إيبوقراط التي يقول فيها: إذا أصابنا المرض كان علينا تغيير طريقة حياتنا، فإصابتنا تعني أن الطريقة التي نتبعها سيئة كليا أو جزئيا. فالجراثيم ليست هي وحدها أسباب أمراضنا، وما تدخلها واعتداؤها إلا نتيجة اختلال سابق في الجسم، وتغذية ناقصة أو مسرفة، وعادات غذائية غير ملائمة. إن الخضروات والفواكه يجب أن تؤلف القسم الأكبر من غذائنا اليومي، فهي تحتوي كميات كافية من كل العناصر الحيوية الضرورية للحياة. وما هذا الكتاب إلا محاولة لمساعدة القارئ على تغيير طريقة حياته وإرشاده إلى سبل التغذية الواعية التي تخلصه أو تقيه من أمراض عديدة. إن هذا الكتاب دليل غذائي شامل يهتم أكثر ما يهتم بالنباتات، ويشير إلى عناصر كل منها ومزاياها الغذائية وخصائصها واستعمالها العلاجي والغذائي إلى آخره، وهو يحثك على احترام عناصرها المغذية وفضائلها العلاجية التي تقتل غالبا بطرق إعداد رديئة أو بأخلاط ضارة، ويعلمك على هذا النحو الطرق الناجعة لتحضيرها والجمع بينهما، ويهديك إلى عشرات الوصفات والنصائح الطبخية التي تجنبك كل خطأ في هذا المجال. وينتهي هذا الكتاب بمعجم علاجي يرشدك إلى النباتات التي ينصحك الإكثار من استهلاكها لدى إصابتك بكل ما من الأمراض المذكورة. إن الدليل الدائم الذي يجدر بكل من اهتم بصحته وصحة عائلته أن يعود إليه. إلى هنا انتهى إخواني هذه النبذة عن هذا الكتاب، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.